السينما المصرية شكله موضوع من اسمه كده مكلكع وكبير. طيب ايه علاقة التكعيبية بمصر اصلا؟ ايه علاقتها بينا؟ طب اصلا يعني هل توجد في تكعيبية في السينما المصرية؟ وايه التكعيبية دي؟ هي مش دي تكعيبة. طيب هل احنا عندنا تكعيبة بس ولا في تكعيبية، ولا التكعيبية دي حاجة وحشة ومش كويسة وعيب؟ المرة اللي فاتت احنا اتكلمنا قلنا الفرق بين السينما الوثائقية والسينما التسجيلية، وازاي ان الفيلم الوثائقي بيبقى فيه دوكيومنتيشن او توثيق لحقيقة، والتسجيل بيلعب فيه المخرج بعنصر التمثيل والإضاءة والموسيقى والممثل ذات نفسه. وكان الغطاء المثالي لكلا النوعين هو الفيلم غير الروائي. ومن أمثلة أو الأفلام الثانية الأنواع الثانية اللي بيشملها الفيلم غير الروائي كان فيه الفيلم التجريدي والتكعيبي والشعري والريبورتاجي وما الى ذلك. من ضمنهم التكعيبي اللي هو موضوعنا النهارده. نبتدي بموضوع الموضوع كده من اوله. نبتدي الفن التكعيبي بشكل مبسط. التكعيبيه مشتقه من كلمه مكعب، هو عباره عن شكل هندسي، يعني اول كلام كده بشكل بدائي جدا، شكل هندسي ثلاثي الابعاد يتكون من عده اوجه. ده بدايه الموضوع، يعني منين جت كلمه التكعيبيه؟ من مكعب. طيب التطبيق الفني للموضوع دوت في اوائل القرن العشرين كان في اتجاه فني في فرنسا كانوا بيتخذوا من الاشكال الهندسيه واساسا المكعب، كانهم بيبنوا مكعبات هو اساس العمل الفني. اعتبرت المدرسه دي ان الهندسه هي اصول الاجسام، انتشرت بين 1907 ل 1914. طبعا من اشهر الناس التكعيبيين بابلو بيكاسو وجورج براك وخوان جريس. دوت بابلو بيكاسو، دي صورته، ودي صورة من الرسومات التكعيبية. هنلاقي كأن الرسمة ذات نفسها عبارة عن مكعب ذو عدة أوجه. زي ما المكعب ممكن أبص له من فوق ومن تحت ومن الجوانب، هنلاقي إن الرسمة دي ذات نفسها ليها كذا اتجاه. كأننا بنبني وجهة نظر للصورة، لو بصيت لها من الجنب غير لما بصيت لها من قدام غير لما بصيت لها من فوق، كل وجه كأنه بيعبر عن وجهة نظر، وهو دوت أساس التكعيبية في كل شيء. دي الصورة لو احنا حاولنا إن احنا نخبي الجزء ده هنشوف من وجهة نظرنا للست دي انها مثلا مبتسمة، لو شفناها من الناحية دي ان هو وش حزين، وهو دوت وجهة النظر الفلسفية لمعنى التكعيبية في الرسم. بابلو بيكاسو وبراك قاموا بتجريد جديد في فن الرسم اللي هو اتعرف بعد كده التكعيبية. طوروا اسلوب جديد في التشكيل لا يحاكي الطبيعة، بس عبارة عن مظهر خارجي للاشكال بطريقة تتيح رؤية الاشياء اللي هي موضوع اللوحة من جوانب متعددة زي ما احنا قلنا، بتنشأ عنها عدة مراكز رؤية للمشهد الواحد، وهو ده جوهر التكعيبية. فلسفيا الفنانون التكعيبيون اعتبروا ان الشكل الهندسي المكعب كما انه ليه عدة اوجه، فبرضه العمل الفني او اللوحة يمكن يعبر عن وجهة نظر ورؤى وانطباعات مختلفة من كل زاوية مغايرة. دي لوحة تكعيبية بتصور رسمها خوان جريس، بيصور فيها بابلو بيكاسو، وعدة اوجه حتى مش مكعبة بس، اوجه متعددة. دي لوحة العازفون الثلاثة لبيكاسو. الرسم التكعيبي لا يعتمد على المعنى وانما على الشكل فقط، ما يهمهم، كأن الشكل هو نفسه مضمون اللوحة. دي من اشهر لوحات بيكاسو. برضه هو دايما بيحب في الرسومات يبقى فيه اللي هو الدبل فيس، اللي هو ايه، الوش حزين والوش الثاني سعيد، او كل وش مختلف عن الاخر. طيب ايه بقى التطبيق السينمائي للتكعيبية؟ الاسلوب دوت ممكن ان احنا نقارنه في فن السينما بس على مستوى الحدث. الحدث في السينما هو البطل، وممكن ان احنا نشوف الحدث دوت كل مره من زاويه مختلفه عن طريق ان احنا نرجع بالزمن او الفلاش باك. سنه 75 ستاند شلاندر دوت ناقد فني كتب كتاب السينما التكعيبيه، كان بيحلل فيه فيلم الباليه الميكانيكي. اعتبر فيلم الباليه الميكانيكي دوت هو اول فيلم تكعيبي يعبر عن السينما التكعيبيه. ده كان سنه 24 للفنان فيرلاند ليجي. يعتبر ده فيلمه الوحيد التكعيبي او فيلمه الوحيد السينمائي اللي هو عامله. فيرلاند ليجي ده اصلا رسام تكعيبي فرنسي. كان في عده صفات مشتركه بين فيلم الباليه الميكانيكي والتكعيبيه. كل من الفنين كلهم بيعتمد على الرؤيه، ازاي ان احنا نشوف الحاجه من عده اوجه او من منظور مختلف في كل مره. في كلا في الفيلم دوت وفي الفن التكعيبي، في الفن التكعيبي التركيز بيبقى مش على مضمون العمل الفني وانما على الشكل بس، بحيث ان هو يحصل الحدث بيحصل على عده مرات، اللي هو الاوفرلابنج اكشن او الحركه المتداخله مع الرجوع في الزمن.
اسلوب التعبير دوت اللي هو الرجوع في الزمن اتعمل بشكل بدائي قبل ولاده السينما التكعيبيه. فيلم رحله الى القمر، الفيلم دوت هو عباره بس عن عباره 12 دقيقه، فيلم ما فيهوش كلام، فيلم صامت. هنشوف شكل الصاروخ وهو بيقع على القمر من بره، والصاروخ لما بيقع على القمر والناس اللي قاعدين جوه على سطح القمر ذات نفسه. وفيلم رحله عبر المستحيل، وحياه اطفائي امريكي. في فيلم حياه اطفائي امريكي بيبان الرجل المطافي هو داخل لجوه البيت وشكله هو من بره البيت وهو بينقذ الناس. طيب هنشوف مين فيلم نجيب دوت. ده اتولد سنه 1881، ده زي ما قلنا رسام فرنسي سريالي تكعيبي. السرياليه اللي هي الرسم المعنوي اللي مش طبيعي، خيالي، ونحات ومخرج سينمائي. ما عملش الا الفيلم اللي هو الباليه الميكانيكي بس. معظم رسوماته كانت بتعبر عن ازمه المدنيه الحديثه والانسان المعاصر وحياه العمل والروتين والمصانع، وهو ده كان موضوع الفيلم بتاعه اللي هو الباليه الميكانيكي. التيمه دي ظهرت في موضوع لوحاته، دايما بيرسم مصانع الات دخان مرسومه بشكل مكعبات عشان تنمو الفكره بعد كده هو يحولها الفيلم بتاعه فيلم الباليه الميكانيكي. النقاد بيعتبروا الفيلم دوت عمل تشكيلي، كاننا بنبص للوحه تشكيليه متحركه. الفيلم ما فيهوش معنى، ما بيعبرش عن شيء، مجرد عباره عن صور متتاليه بيستخدم فيها تدريجات الضوء والظل والنور والايقاع والشكل والحركه، عباره عن وسائل بصريه خالصه، بس مجرد صور. هيتعرض قدامنا شويه صور بس من زوايا مختلفه، كاننا بنبص على لوحه تكعيبيه متحركه. زي ما قلنا الفيلم بيعرض تقاطعات شويه، او في اول مشهد هنلاقي فيه فيه صوره امراه قاعده على ارجوحه بشكل هادئ، بعد كده هو صوت طرق الات وصوت ادوات وصوره ادوات مطبخ، صوره الات، عربيات، صوره بعد كده هو تقطع الصور دي امراه ثمينه عماله تطلع السلم في مشهد متكرر بس من عده زوايا ومتداخله، اللي هو يعتبر التصوير التكعيبي زي ما قلنا كانه عباره عن صوره تكعيبيه متحركه. النقاد قالوا ان الفيلم دوت معناه ان هو بيعبر عن حياه الانسان المعزوله، حياه الانسان المعاصر، عزله البشر وعزله الاشياء، كانه بيقول ان الواقع ما هو الا صوره لعالم آلي بيكرر نفسه على ايقاع واحد، ما فيش الا لقطات امراه الارجوحه في الحديقه، وهو دوت عباره عن الالتحام بالطبيعه وكسر الروتين. دي صوره فيرمان لجين، دي احد لوحاته، دايما هنلاقي في لوحاته عمال ومصانع وبناء. دايما في موضوع اللوحه نلاقي الدخان دايما هو بيبقى اكتر حاجه ظاهره، حتى في بعض اللوحات بنلاقي ان الانسان الشخص ذات نفسه ملتحم مع الصوره كانه هو جزء من الاله. طيب نشوف اجزاء من فيلم الباليه الميكانيكي.
ايوه الموسيقى اللي حلوه بصراحه. انا عايز اقول حاجه واحده. فيلم ملوش معنى، شوية خبط ورسم، بس الوجه اللي كل شوية يجيب فيه الفم الحزين، العين، كأنه ايه صورة تكعيبية وعمالة تتنفذ. طيب ايه علاقة دوت بقى ايه بالسينما الحديثة او في الفيلم الروائي اللي هو عبروا عنه بعد كده بالمونتاج التكعيبي؟ طب الورد السينما التكعيبية لتظهر بشكل أكثر نضجا في الأفلام الروائية عن طريق المونتاج، بحيث إن هو يبقى مونتاج تكعيبي، بحيث إن هو الحدث ذات نفسه بنفس المعنى يتبص له من عدة جوانب. بيظهر أسلوب التزامن في الفيلم بشكل واضح من خلال الخط القصصي أو الأحداث عن طريق رؤية الحدث مرات عديدة ومن وجهات نظر مختلفة. هو ده المونتاج التكعيبي بكل بساطة. أحد الأمثلة القديمة عن المونتاج التكعيبي فيلم رشامون، عبارة عن امرأة بتتعرض للاغتصاب ويقتل زوجها. القصة دي بتروى على لسان 4 متهمين. كل رواية بتختلف عن الرواية الثانية، بحيث ان احنا في كل مرة بيوصل للمشاهد او المتفرج معلومة جديدة عن الموضوع. برضه زي فيلم شجاعة على خط النار بتاع ميج راين، بيستمع الضابط دوت في كل مرة لرواية مختلفة عن شهود الحادث. مرة تبدو الضحية انها بطلة، مرة الثانية انها تبدو متخاذلة. الفرق بين الفيلمين ان فيلم شجاعة على خط النار بنعرف الحقيقة في الاخر، اما فيلم رشامون ما بنعرفش الحقيقة وبيفضل ايه في سؤال ايه اللي حصل. الفيلم اللي هنشوف مثلا عنه النهارده هو فيلم كازينو سنة 95 بتاع روبرت دينيرو. المشهد التكعيبي اللي بيبين المعنى ده، بنشوف روبرت دينيرو في اول حاجة بيصعد السيارة بتاعته والسيارة بتنفجر وبنفتكر ان هو مات، بس عن طريق زاوية تصوير مختلفة، مرة من فوق، مرة رأسية، مرة من داخل السيارة ذات نفسها، مرة من الجنب، بتبين ان هو لا، ان هو ايه ما ماتش وان في حاجة تانية حصلت. ما حدث في المشهد الثاني هو نفسه اللي حصل في المشهد الاول بس من زاوية